اسرائيل عاوزه تزق قطاع غزه، بتوع غزه حطوهم في سينا. قالها لي مره نتنياهو 6 اشهر قبل ما امشي. هو بيقول لي جه خريطه كده موجوده، خريطه كده مثلا، قال لي قطاع غزه، قال لي حدودنا، وقال لي قطاع غزه. يقول لي احنا لو نسيب الناس بتوع غزه دول نشوف لهم حته كده. لقيته بيشاور على سينا، يقول له حته فين؟ انا اصلي بغرب حاجات عندنا، انسى الموضوع. يقول له فورجيت اباوت، هتبقى مشكله بيني وبينكم على طول، انسى الموضوع. انا عاوز تبدا حرب بيني وبينك تاني.